وسهلا بكم يا اصدقاء في فيديو جديد. انا سلمى حجاج ودي قناتي التحفة تحفة. وفيديو النهاردة الحقيقة مميز جدا جدا جدا، واعتقد انه من اكتر الفيديوهات اللي انتوا هتحبوها. احنا في الفترة الاخيرة عملنا فيديوهات كتيرة جدا عن ادوبي الستريتور، فيديوهات فيها شرح وتعليم لبرنامج ادوبي الستريتور، فيديوهات تانية فيها مشاريع هنعملها بادوبي الستريتور، سواء كانت تأثيرات على النصوص نقدر ان احنا نستخدمها في الطباعة بالطلب، او ازاي نعمل باترنز، او ازاي نعمل تصاميم مختلفة على ادوبي الستريتور. لكن كان دايما بيجيلي تعليق منكم ان للاسف ادوبي الستريتور برنامج مدفوع، ازاي هنقدر نعمل التصاميم ديت وهو برنامج مدفوع، وخصوصا ان ثمن الاشتراك بتاعه يعتبر رقم مش بسيط او رقم مش قليل لاي حد بيبدا. ناس كتيره جدا نفسها تتعلم التصميم، نفسها تعمل تصاميم احترافيه، لكن للاسف نقطه ان ادوبي الستريتور برنامج مدفوع ديت بتشكل لهم عائق. وعشان كده انا متحمسه جدا ان النهارده اعلن لكم ان احنا هنبدا نشرح في برنامج بديل لادوبي الستريتور، والمفاجاه ان البرنامج دوت مجاني حتى اللحظه ديت اللي بنتكلم فيها في الفيديو بتاع النهارده. البرنامج مجاني تماما، نقدر ان احنا نحمله على الاجهزه بتاعتنا ونعمل بيه تصاميم مختلفه، والبرنامج شبيه جدا جدا لادوبي الستريتور. اكيد هيكون في اختلافات بين البرنامج اللي احنا هنتكلم عليه النهارده وهنتكلم عليه في الفيديوهات الجايه بينه وبين ادوبي الستريتور. اكيد كل واحد فيهم هيكون ليه المزايا بتاعته وليه العيوب بتاعته، واكيد هيختلفوا في نقط كتير البرنامجين، لكن البرنامجين فيهم نقاط تشابه كبيره جدا، ونقدر ان احنا نعمل تصاميم كتيره جدا من اللي بنعملها على ادوبي الستريتور نقدر نعملها بكل سهوله في البرنامج اللي هنتكلم عليه النهارده. فيلا بينا، مستعدين؟ يا رب تكونوا انتوا كمان متحمسين زي ما انا متحمسه للفيديو النهارده. يلا بينا نبتدي. البرنامج بديل ادوبي الستريتور اللي هنتكلم عليه في فيديو النهارده وفي الفتره الجايه اسمه انكسكيب. انكسكيب دوت برنامج لتصميم الجرافيك وبرنامج للرسم، والميزه اللي فيه ان هو مجاني تماما. والمميز كمان في الانكسكيب ان احنا نقدر نحمله على انظمه التشغيل المختلفه، سواء ويندوز سواء ماك او حتى لينكس. فيلا بينا بقى نشوف هنحمل انكسكيب ازاي. اول حاجه هعملها هي اني دخلت على جوجل عادي خالص وكتبت انكسكيب، وهفتح اول ويب سايت يطلع لي اللي هو inkscape.org، نضغط عليه بالشكل دوت. وطبعا اي روابط او اي حاجه مهمه هتلاقوها موجوده تحت في صندوق الوصف. بعد ما دخلت على الويب سايت بتاع انكسكيب هلاقي ديت الواجهه اللي ظهرت لي بالشكل دوت. هختار من هنا كده داونلود، هلاقيه بيقول لي هنا current version، هضغط على current version. المميز في انكسكيب ان انا بقى اقدر احمله بشكل مجاني على الجهاز، ان دي مش ترايل، لا هو اصلا البرنامج مجاني، دي احدث نسخة من انكسكيب. فهضغط هنا كده على داونلود، هلاقي ويندوز انستولر باكج، وهلاقي نفسي لما دخلت على الداونلودز ديت دخلني على صفحة كده مكتوب فيها ان النسخة بتاعتي هي الويندوز 64 بت. هضغط هنا بالشكل دوت على الزر ده. طبعا هنا خلاص فتح لي المكان اللي انا هحمل فيه انكسكيب، فهضغط سيف. هنا طبعا لو عايزه اعمل لهم سبورت او اتبرع لهم عن طريق الباي بال، وانا بيقول لي ان تمام خلاص الداونلود ستارتد، وهيبدا يحمل لي انكسكيب تحت. ولو عايزين نحمل بقى انكسكيب مثلا على ماك او على اي نظام تشغيل تاني، كل اللي علينا نعمله ان هنا زي ما انتم شايفين كده ظاهر لي هوم وريليز وانكسكيب وبعدين انكسكيب تانية اللي هو رقم النسخه ديت. نضغط هنا على دي اللي هي قبل الويندوز على طول، هنضغط هنا كده بالشكل دوت. هنلاقي بقى هنا لو احنا عايزين نحمله على لينكس او عايزين نحمله على الماك، او لو يعني اللابتوب بتاعنا النظام اللي ماشي بيه هو ماك، هنضغط هنا وهنقدر برضو نحمله بكل سهولة. دلوقتي بقى عادي خالص هعمل سيت اب للملف اللي انا حملته دوت. ضغطت اوبن وبعد كده هضغط نيكست كأني بعمل سيت اب لاي برنامج عادي خالص، وهضغط نيكست بالشكل دوت وهروح ضغط انستول وهستناه لما يخلص العمليه بتاعه الانستولينج بتاعته ديت او التحميل على الجهاز بتاعي. هيطلع لي الرساله ديت هقول له يس، وهستناه يخلص تحميل. بعد كده هروح ضغطه من هنا كده فينيش، وبكده حملت انكسكيب بكل سهولة. يلا بينا بقى نفتحه ونشوف شكله عامل ازاي. طبعا انا متشوقة جدا. زي ما انتم شايفين كده هلاقي هنا ظهر لي انكسكيب على طول، هفتحه بالشكل ده. هنا بيقول لي بقى ويلكم لانكسكيب، وهنا كويك سيت اب. مثلا الكانفاس بتاعي البرنامج بتاعي عايزاه يبقى الثيم بتاعه دارك ولا ديفولت. اعتقد الحاجات دي احنا هنقدر نغيرها بعد كده، طبعا انا بحب الدارك. وهنا بيقول لي الكيبورد بتاعتك، ماشي هنسيب الكلام دوت دلوقتي ونبقى نغيره بعدين. والابيرنس عايزاه يبقى كولرفول، يعني لما اجي اعمل تصميم عايزه كل الالوان تبقى ظاهره عندي، ولا جراي سكيل حاجات ابيض واسود هخليها كولرفول عادي. وهنا حبه تفاصيل كده عن الادوات والحاجات ديت، هضغط سيف
طبعا هنا بقى بيقول لي شوية تفاصيل، ما علينا هنروح ضاغطين ثانكس. هنا لو عايزة افتح حاجة ملف مثلا موجود عندي اساسا معمول له حفظ على الجهاز بتاعي، ولا عايزة اعمل ملف جديد، طبعا هختار نيو دوكيمنت لان احنا اول مرة اساسا نفتح انكسكيب، وفتح لي النيو دوكيمنت بالشكل دوت. وبقى هنشوف في الفيديو بتاع النهاردة كده زي لفة سريعة في انكسكيب. زي ما انتم شايفين دي اليوزر انترفيس بتاعتي، وغالبا اللي موجود في النص دوت هو الارت وورك بتاعتي في انكسكيب. وانكسكيب بيسمي المكان اللي احنا بنشتغل فيه او لوحة العمل بتاعتنا بيسميها بيج. هضغط بقى الزرار بتاع السالب او النيجاتيف من غير كنترول او اي حاجه. الموضوع بيلخبط شويه لو انتوا واخدين على ادوبي الستريتور، هتلاقوا نفسكم واخدين على الاختصارات بتاعته اللي هي غالبا يعني مش شغاله هنا، بس بتكون شبيهه ليها. يعني في ادوبي الستريتور لو تفتكروا عشان نعمل زوم ان وزوم اوت بنعمل كنترول مع زائد وكنترول مع ناقص، لا هنا الزائد والناقص بس كفايه. هنا دي اللوحه بتاعه العمل بتاعتي بالشكل دوت. هلاقي هنا الادوات بتاعتي، هنا السلكشن تول، هنا الاداه اللي بنرسم بيها ريكتانجلز اند سكويرز يعني المربعات والمستطيلات، الاداه اللي بنرسم بيها الدايره، وحاجات كتيره كده تانية. هنا طبعا المنيوز بتاعتي هنا او القوائم بتاعتي، عندنا فايل وعندنا اديت وعندنا فيو، شبه برضو ادوبي الستريتور شويه. فرق ان هنا عندي قائمه تانية برضو فيها ادوات، والالوان بقى موجود عندي الوان كتيره جدا هنا. طبعا اقدر اتحرك زي ما انا عايزه، ممكن اعمل بالعلامه ديت كده، ممكن اعمل سكرول بالماوس لو الماوس بتاعي فيه اللي هي العجله الدواره او السكرول ديت. هنختار مثلا ان احنا نرسم دايره، وزي ما انتم شايفين هنا بقى الدايره الاختصار بتاعها هو اي، مش زي ادوبي الستريتور كان الاختصار بتاعها ال. هنختار ان احنا نرسم دايره بالشكل دوت كده، ومثلا نختار بقى السلكشن تول، نحط الدايره ديت في النص. هنا نقدر ان احنا نختار للدايره ديت مثلا اي لون بقى من الالوان اللي تحت. حلو بصراحه موضوع ان الالوان تبقى موجوده تحت ده، حاسه موضوع لطيف. ممكن نختار ان احنا نرسم مستطيل، هنا الريكتانجل الاختصار بتاعه ار، ده بصراحه شيء منطقي يعني، معرفش ليه في ادوبي الستريتور الاختصار بتاعه ام. هنا كده مثلا رسمنا المستطيل بتاعنا. اخترت السلكشن تول وهكبر بقى واصغر فيه زي ما انا عايزه، هديله لون تاني مختلف من تحت. خلونا بقى نختار له لون كده اصفر. هكبر واصغر بالشكل دوت. زي ما انتم شايفين لو انا مختاره السلكشن تول وحددت المستطيل بتاعي، هضغط ضغطه كمان على المستطيل عادي بزرار الماوس الشمال، هيتحول لي الاسهم اللي حواليه بالشكل دوت. اقدر ان انا بقى اعوجه كده بحيث احوله لشكل مختلف، اقدر ان انا ارجعه تاني مرة تانية. اقدر كمان ان انا الفه، هيلف حوالين الجزء اللي في النص دوت. واقدر طبعا من الكيبورد الاختصار تقريبا الموجود في كل البرامج مش بيتغير، كنترول زد اللي هو الاندو عشان ارجعه زي ما كان. طبعا عندي هنا برضو الاي دروبر تول، هنا مسمينها عادي بيك كولر فروم ايمجز، اختار له مثلا اللون دوت. خلينا نختار السلكشن تول تاني اللي هنا الاختصار بتاعها اس، ده برضو منطقي جدا ان السلكشن تبقى اختصارها اس، فادوبي الستريتور اختصارها في. مع التعود بقى هنحفظ الاختصارات المختلفه وحسب البرنامج ايه اللي بتستخدمه اكتر هو اللي هتعرفوا الاختصارات بتاعته وهتحفظوها وهتعلق معاكم اكتر. زي ما انتم شايفين هنا كده عندي اللايرز، هنا الريكتانجل بتاعي والدايره، اقدر ان انا اطلع الدايره فوق المستطيل او اخلي مين فيهم بقى تحت مين. اقدر ان انا الغي العين ديت كده عشان ما يبقاش متشاف، اللي هي الحاجات التقليديه اللي موجوده في كل البرامج. اقدر ان انا من هنا كده اعمل لها لوكينج الدايره ديت بحيث ان انا ما اقدرش احركها خالص، وده جميل جدا برضو شبه ادوبي الستريتور في حاجات كتيره. زي ما انتم شايفين المستطيل بتاعي دوت ما فيهوش اي ستروك او ما فيش حواليه اللي هو الخط، هو بس في الكلر يعني لون داخلي. اقدر بقى وانا دايسه شيفت اختار مثلا ان انا اديله ستروك لونه ازرق. لازم الاول بس احدده، وانا دايسه شيفت اختار ان انا اديله ستروك لونه ازرق، هلاقيه اداله ستروك لونه ازرق بالشكل دوت. نفس الفكره بتاعت ادوبي الستريتور برضو، ان احنا لما نضغط شيفت ونختار اللون دوت بيكون اللون بتاع الستروك مش اللون بتاع الفيل كلر. اقدر من هنا بقى ان انا ارسم ستارز بوليجونز يعني نجوم واشكال متعدده الاضلاع. خلونا نرسم النجمه دي هنا كده بالشكل دوت ونصغرها كده، ونختار لها مثلا لون يكون اللون الغريب دوت ونحطها هنا كده. كمان عندنا الاداة بتاعه الجريدينت، اقدر ان انا اختار الشكل دوت كده بقى واغير في الجريدينت بتاعه. عندي الاداة دي كمان بترسم اشكال كده لفة جوه بعضها شبه الحلزون. هنا كرييت 3D بوكسز، اقدر ان انا ارسم زي صناديق او اشكال تكون 3D، ودي هنتكلم عليها بالتفصيل لان هي بصراحة حاجة يعني عظيمة جدا. اختار السلكشن تول كده واصغر شوية في البوكس بتاعي دوت. عندي بقى الاداة ديت اللي اقدر ان انا ارسم بيها كيرفز وستريت لاينز يعني منحنيات وخطوط مستقيمة، وهي شبه البين تول في ادوبي الستريتور، شبهها يعني تكاد تكون
زيها بالظبط تقريبا. عندي الاداة اللي بعدها اللي هي ديت كده اللي زي البنسل بقى تول، اللي هي دي فري هاند لاينز، يعني بقى نرسم بقى زي ما احنا عايزين، وهنحدد دي كده ونختار ان الفل احنا مش عايزينه بالشكل دوت عشان نشوف الخطوط عندنا واضحة بشكل اكبر. وطبعا عندي ديت هتكون شبه البرش تول اكتر اللي موجودة في ادوبي الستريتور، واكيد هيكون بقى في براشز مختلفة، فرش مختلفة نقدر ان احنا نتحكم فيها، نقدر ان احنا نتحكم في المرونة بتاعة الخط والزوايا والاشكال المدببة اللي بتكون موجودة في الخط بتاعنا. فلنفترض ان دوت كده بقى خلاص التصميم بتاعنا خلصناه، او عايزين نحفظ يعني الملف بتاعنا بكل سهولة، هختار من هنا كده سيف، وبقى على الديسكتوب مثلا كده هعمل له سيف وهسميه هنا كده تيست مثلا او اي حاجة. ولو ملاحظين ان دي حاجة ميزة كبيرة جدا في انكسكيب، هو ان الملفات بتاعته نقدر ان احنا نعمل لها حفظ بصيغة .svg. والجميل بقى في الموضوع دوت ان هي لما يتعمل لها حفظ بصيغة .svg ان الملف دوت انا اقدر افتحه على برامج التصميم المختلفة زي ادوبي الستريتور. المميز في كده ايه؟ ان لو افترضنا مثلا ان انتوا عملتوا شعار او عملتوا مشروع او شغالين على بروجكت معين مع عميل معين، والعميل دوت في النهاية عايز ملفات العمل، وانتوا عاملين الملفات ديت على انكسكيب كبرنامج مش معروف جدا عند ناس كتيرة، واغلب الناس طبعا عارفة ادوبي الستريتور. فالحلو في الموضوع ان انتوا لما تبعتوا له ملف العمل بصيغة .svg، لو العميل دوت عنده برنامج ادوبي الستريتور يقدر ان هو يفتحها بكل سهولة بادوبي الستريتور. لو العميل دوت واخد مثلا الشغل بتاعكم عشان يطبعه في مطبعة، والمطبعة متعرفش حاجة عن انكسكيب، عندها بس ادوبي الستريتور، تقدر ان هي تفتح برضو الملف بادوبي الستريتور، ومش محتاجين بقى تشرحوا للعميل ان هو يحمل انكسكيب او ان انتوا مش بتستخدموا ادوبي الستريتور. في ناس عندها فكرة مثلا ان ادوبي الستريتور دوت هو نمبر 1، وان عشان تبقوا مصممين محترفين لازم تستخدموا ادوبي الستريتور، فممكن لما يعرفوا ان انتوا بتستخدموا انكسكيب يقلقوا كده شوية. بس كل الكلام دوت مش مهم، المهم في النهاية النتيجة تكون حاجة مرضية وتكون حاجة محترمة بغض النظر بقى عن ايه البرنامج المستخدم. يعني دي حاجة انا مؤمنة بيها، ان شاء الله نكون بنستخدم برنامج الرسام او البينت اللي هو بتاع زمان جدا دوت. فهنضغط بقى سيف بالشكل دوت، وبكده الملف اتحافظ عندي على الديسكتوب. وبكده الملف اتحافظ عندي على الديسكتوب، حتى لما تشوفوا هنا على الديسكتوب هتلاقوا اصلا الملف واخد الايكون بتاعت ادوبي الستريتور عشان هو .svg، ودايما انا كنت بفتح الملفات اللي صيغتها .svg بادوبي الستريتور، فهتلاقوا ان هو لسه اللابتوب مش مقتنع ان انا هفتح دوت بانكسكيب. خلونا كده نقفل عادي خالص بعد ما حفظناه ونفتح، وهنضغط بقى كده يمين وهنقول open with، وهقول له افتح لي بانكسكيب، هيفتح لي عادي خالص بانكسكيب. نفترض ان دوت الخبيط بقى دي كلها ده تصميم انا عاملاه وعايزه احفظه كصوره عشان مثلا ارفعه على مواقع الطباعه بالطلب. هعمل ايه؟ هروح جايه من هنا كده دايسه فايل وهضغط اكسبورت. طبعا الكلام ده هنتكلم عليه بالتفصيل الممل في الفيديوهات الجايه، بس احنا دلوقتي بنعمل بس حاجه سريعه عشان لو حبيتوا انتوا تحملوا انكسكيب وتجربوا كده فيه وتكتشفوا فيه مع نفسكم، تبقوا عارفين اهم النقاط اللي هي ازاي احنا بنحفظ الملف وازاي بنستخرجه كصوره، عشان مثلا لو حد حب ان هو يعمل اي تصميم هنا عن طريق كده اكتشافاته الخاصه يقدر ان هو يحفظ التصميم ده بكل سهوله. طبعا هنا هو بيقول لي انت عايزه اصلا تعملي اكسبورت لايه، للبيج نفسها، ولا عايزه تعملي اكسبورت للسلكشن. لازم الاول اضغط على حاجه هنا كده واختار سلكشن. هو هنا بيقول لي ان انا هعمل لك اكسبورت للجزء اللي انت مختاراه، فطبعا زي ما انتم شايفين الجزء اللي انا مختاراه هو المستطيل وعليه الشخابيط ديت، ساعتها هعمل لي اكسبورت ليه ده بس. ولا عايز تعملي بقى اكسبورت الكاستم، هختار حاجه معينه او ابعاد معينه اعملها اكسبورت، فانا هختار ان انا هعمل اكسبورت للبيج نفسها. وزي ما انتم شايفين انا مجرد ان انا مش حاطه هنا اي خلفيه او مش حاطه مثلا مستطيل الخلفيه لونه ابيض او اي حاجه في الخلفيه، هو اصلا هيعمل لي ليها اكسبورت كانها PNG بترانسبيرنت باك جراوند او بخلفيه شفافه. طبعا هنا دي الابعاد اللي هي ابعاد اصلا البيج بتاعتي. هضغط على العلامه ديت كده عشان اختار المكان، اختار ديسكتوب واعمل له كده تيست كده واحط شرطه مثلا اي حاجه واختار اكسبورت. هرجع بقى للديسكتوب تاني، هلاقي الصوره بتاعتي جت هنا زي ما انتم شايفين بخلفيه شفافه. الكواليتي بتاعها لطيف جدا، وطبعا الكواليتي انتوا اصلا اللي بتحددوه على حسب الحجم بتاع البيج بتاعتكم والDPI والكلام دوت كله. اقدر بقى ان انا استخرج الدوكيومنت كله، يعني الشكل كل حاجه اي حاجه انا رسمها بقى ان شاء الله اكون رسمه حاجه في اخر البرنامج من هنا وفي اخر البرنامج من هنا. والجميل اهو ان هو مبين لكم الشكل اصلا اللي هيستخرجه لكم او الشكل اللي هيحوله لكم لصوره. وبرده اغير في الحاجات ديت الايمج سايز. الناس اللي بتسال دايما انا عايزه اعمل تصميم للطباعه بالطلب بس مثلا مطلوب الحد الادنى يكون 1000 بكسل في
1000 بكسل هنا اهو تقدروا تحطوا هنا الحاجات ديت. يعني انتوا شايفين ان الارقام ديت معديه ال1000 بكسل كده، خلاص احنا في السليم. لو الموقع يعني بتاعنا طالب اقل حاجه 1000 بكسل، اقدر اخليها 4000 بكسل، طبعا الجوده هتبقى حاجه واو. وكذلك برضو اضغط اكسبورت من هنا واختار صيغ مختلفه من هنا. دي مبدئيا كده كانت زي لفه كده وجوله سريعه في انكسكيب. حبيت اقول لكم على اهم الحاجات عشان لو حبيتوا تجربوا البرنامج لوحدكم. الفتره الجايه بقى هنعمل فيديوهات لشرح انكسكيب نفسه، الاساسيات بتاعته، وكمان زي ما عملنا بالظبط في ادوبي الستريتور وزي ما اتعاملنا مع ادوبي الستريتور هنعمل ايه، هنعمل مشاريع، سواء المشاريع اللي عملناها سابقا على ادوبي الستريتور او مشاريع كمان جديده، وهنعمل لها تصميم عن طريق انكسكيب من زي ما بيقولوا طقطق السلام عليكم من الصفر تماما لحد ما نوصل لتصميم كده محترم نقدر ان احنا نكسب من وراه فلوس ونقدر ان احنا نستخدمه. فلو عجبكم فيديو النهارده انا عن نفسي متحمسه جدا للسلسله ديت، لان انا فعلا حاسه ان هي هتفيد ناس كتيره، وخصوصا ان انا يعني كنت بدور دايما على حل لما الناس كانوا بيقولوا لي بس ادوبي الستريتور بفلوس، طب عايزين حاجه مجانيه. ففعلا كان نفسي اوصل لحل يعني يرضي الناس كلها اللي نفسهم يتعلموا ونفسهم يعملوا شغل حلو، لكن للاسف ان موضوع ادوبي الستريتور دوت نسخته مدفوعه كان بيشكل لهم زي عائق. فانا متحمسه جدا للسلسله ديت عشان حقيقي حاسه ان هي هتفيد ناس كتير وهتحل ازمه لناس كتيره. فلو انتوا كمان متحمسين ما تنسوش تعملوا سبسكرايب، تفعلوا الجرس وتختاروا اول عشان يوصلكم كل جديد. كمان تقدروا تدعمونا بشكل مجاني تماما عن طريق انتوا تتابعونا على المدونه كمان هينزل عليها بقى الفيديوهات بتاعه تعليم انكسكيب بالترتيب لو مش حابين انتوا تتوهوا هنا في القناه بتاعه اليوتيوب. وتقدروا كمان تتابعونا على فيسبوك تليجرام وانستجرام، هسيب لكم كل الروابط دي تحت في صندوق الوصف. دلوقتي كمان تقدروا تدعموا المحتوى دوت بشكل مادي عن طريق ان انتوا تضغطوا على زرار ثانكس او القلب اللي موجود تحت الفيديو هنا على قناه اليوتيوب. والى اللقاء في فيديو جديد، دمتم بخير، باي باي.